صباح الخير على كل متابعين مطبخ نونة، وحشتوني جدا جدا يا حبايب قلبي. يا رب كلكم تكونوا بخير وبصحة وسلامة. النهاردة يا حبايبي بقى انا جبت سمك التونة. هنعمل ان شاء الله منه صينية سمك تونة، وهنعمل الباقي هنقليه. وجبت الجمبري هنعمله ان شاء الله بطريقة جميلة قوي كده هتعجبكم ان شاء الله. ودي طبعا الخلطة بتاعت السمك اللي هنعملها بيه يعني. فانا نضفت شوية والباقي هسيبه عشان انضفه معاكم. خليكم معايا بقى عشان تشوفوني. دلوقتي يا حبايبي دي سمكة التونة اهي، ماشي. نضفها كده. في ناس بتعملها بالمقص، بس انا بحب اعملها بالسكينة. افتحها كده، ماشي. الموضوع سهل خالص خالص مما تتخيلوا. كده من تحت الحنفية كده، لما هي نازلة كده ايه عليها. دي بقى التونة اللي بيعملوا منها التونة الدرجة أولى ودرجة تانية يعني. هي دي سمكة التونة أصلا. بصوا بقى شكلها بقى عامل ازاي، بصوا نضيفة ازاي من تحت الحنفية والمية رايحة جاية كده. بحب أصلا أعمل السمك كده بالطريقة دي. ماشي يا حبايب قلبي. كده اهو بنشيل دي كده، ونشيل طبعا الرز دي كده، كده عاملين كده كده، ماشي. وطبعا هنا طبعا هنا بسم الله. هي اصلا بطنها نظيف، بس بيطلع منها ايه، بس اصلا بطنها نظيف، هو ده اللي بيطلع منها بس كده. حتى فيها بطاريخ كمان، الاصفر ده بطاريخ يعني. هي بصراحه جميله يعني، في اكلها بقى في الصينيه جميله جدا. بايدك كده، ولا فرشه ولا الكلام ده. ما نحب ننضف بايدينا كده علشان نتاكد ان السمكه بقت نظيفه وبطنها بقى نظيف وجميل ازاي. اهو يا حبايب قلبي اهي. هكمل انا بقى الكام واحده اللي باقيين دول، وهرجع لكم عشان نعمل الدقه كده واوريكم الشكل هيبقى عامل ازاي. ورجعنا لكم تاني يا حبايب قلبي بعد ما نضفنا الحاجه وعملنا الخلطه اهي بتاعه التونه. الخلطه دي عباره عن طماطم متقطعه صغير خالص، وراس توم دقيتها وحطيتها عليها، وقطعت فلفل احمر على اخضر، وحطيت بابريكا، ماشي. وادي معلقه ملح اهي، ومعلقه كمون. طبعا الكمون لازم يبقى كتير، ومعلقه كمون اهي، ماشي. طبعا زيت، ونحط عليها زيت كده، نقلب بقى كل ده في بعضه كده. التونه اللي هقليها انا عملت لها الدقه وحشيتها، ماشي. نحطها هنا بقى. دي بقى اسمها صينيه التونه بالخلطه. ماشي يا حبايبي اهي. هنحطها بقى على البوتاجاز علشان تستوي، وبعد كده هندخلها الفرن. طبعا الجمبري اهو انا حطيت عليه الخلطه، ماشي، وظبطته علشان هقليه. والتونه اللي انا خدتها من هنا حشيتها علشان نقليها. هخلص بقى واجي اوريكم. بصي يا حبايب قلبي التونه اهي وهي على البوتاجاز بتاخد لها يعني ايه شويه تشويحه كده مع الحاجات الجميله اللي احنا حاطينها دي. تستوي، بس هي ما بتاخدش سوا على فكره، يعني ربع ساعه مثلا يعني، او 10 دقايق بس. بعد كده بندخلها الفرن بقى عشان نديها الوش. بص شكلها عامل ازاي. وقلنا بقى نعمل شويه رز كده جنبها بالبصله كده، فان شاء الله يبقى غدا جميل جدا. انتظرونا بقى. ورجعت لكم تاني يا حبايب قلبي بعد ما خلصت صينيه السمك، وقليت التونه، وقليت الجمبري، وعملت الرز وحطيت عليه الجمبري، وعملت طبعا طبق السلطه اللي لا غنى عنه.
ويا رب ان شاء الله كده الفيديو يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.